نشرع درس التلويه. قال وبعد، فإن علم الوصول الجامع بين المعقول والمنقول النافع في الوصول إلى مدارك المحصول أجل ما يتنسم على أحكام الشرع قبول القبول، وأعز ما يتخذ لإعلاء أعلام الحق عقول العقول. فالغرض من هذه العبارة بيان علة انتخاب الفن، بأنه لما انتخب للتصنيف فن علم الوصول، فيبين علة تعيين فن الوصول بمدح فن الوصول، بأن فن الوصول مأوى وملجأ للعقول عند استخراج الأحكام الفرعية الاستنباطية الاجتهادية، ويعين في الاجتهاد والاستنباط، ويقيم الدلائل التفصيلية على المسألة الخاصة. والدلائل التفصيلية يفيد قوة الاجتهاد. ففن الوصول فن هي مأوى وملجأ للعقول عند إدراك المسائل الفرعية الفقهية، ويقيم تلك الفن الدلائل التفصيلية على مسألة خاصة من المسائل الاستنباطية الاجتهادية، وتلك الدلائل التفصيلية تفيد قوة الاجتهاد. ولا شك إن هذه الخواص إذا وجدت في فن الوصول فعلم أن فن الوصول فن ممدوح ومفيد وضروري أن يحصل. وأيضا بعد ذلك يبين إلى تعيين المتن، بأن كتابك شرح، فلما خص هذا المتن بشرح، فيقول وإن كتاب التنكيه مع شرحه متم بالتوزيع. يعني التنكيه والتوزيع كتاب جامع لأسرار الفن ولتفصيلات الفن ولعلل الفن، وفيه خلاصة كل كتاب مبسوط وكتاب متوسط في فن الوصول. فلذا يعني خصصنا هذا المتن بشرح. وبعد فإن علم الوصول الفاء في فإن الفاء جزائية، أي بعد الحمد والصلاة فإن علم الوصول. والفاء الجزائية يقتضي الشرط، والشرط يكون جملة، وهنا ليست الجملة موجودة. وأيضا يقتضي حرف الشرط، وليس هنا حرف الشرط. فكيف يكون الفاء في قول فإن علم الوصول الجامع يكون الفاء فاء جزائية، مع أنه لا شرطها هنا، إذ الشرط تكون جملة ويقتضي حرف الشرط، ولا شرطها هنا ولا حرف الشرط، بل قول وبعد.
والجواب إن أصل هذه العبارة مفصل وهذا مجمل حصل بالحذف وبعلة الاختصار، ولكن تفصيل هذه العبارة كذة شرطية وجملة شرطية، والحرف الشرط هناك موجود حيث كان وبعد فإن علم الوصول في الأصل مهما يكون من شيء بعد الحمد والصلاة فإن علم الوصول، أي مهما وجد، فالمهما اسمي مبتدا، اسم شرط مبتدا، ويكون فعل التام ومن شيء فاعله بعد الحمد والصلاة ظرف متعلق بيكون، فعل مع الفاعل مع المتعلق، الجملة الفعلية الشرطية كمقام خبر، قائم مقام الخبر، وقوله مهما اسم شرط مبتدا، والمبتدا مع الخبر الجملة الاسمية الشرطية فهذا شرط، وقوله فإن علم الوصول الفاء جزائية هذا جزاء، والجزاء أيضا يكون جملة، فقوله إن علم الوصول الجامع بين المعقول إلى آخره أيضا جملة اسمية، فخفف هذا التفصيل وحذفنا مهما وأقمنا أما الحرفية مقام مهما الشرطية الاسمية بلا قياس وبلا قانون على خلاف القياس للاختصار، أقمنا أما الحرفية مقام مهما الاسمية، وهذا وإن كان خلاف القياس ولا يقتضي هنا القاعدة هذه المسألة، ولكن يعني عملنا هذا العمل للاختصار. وإذا حذفنا فعل الشرط أن يكون مع الفاعل عن من شيء للاختصار، وأقمنا أما الحرفية مقام فعل الشرط، والدليل على أن أما الشرطية على أن أما الحرفية قائم مقام مهما الاسمية لسوق الاسم، وهو قول بعد، فإن لفظ البعد اسم، فألصق الشارع لفظ الاسم بقول بعد، فهذه قرينة بل شاهد على أن أما الحرفية قائم مقام مهما الاسمية الشرطية التي هي مبتدا، واللازم مع المبتدا الاسمية، ولكن ما عملنا على اللازم لأن حذفنا مهما الاسمية وأقمنا أما الحرفية مقام مهما الاسمية، واللازم مع المبتدا الاسمية، واللازم هنا منتفي، لأن أما الحرفية قائم مقام مهما الاسمية، فليس الشرط موجود إلا أن عملنا على اللازم بقدر الإمكان، وهو لسوق الاسم، يعني لسقنا لفظ البعد بعد أما القائمة مقام مهما، فلسوق الاسم بعد أما وهو لفظ البعد قرينة بل شاهد على أن أما الحرفية قائم مقام مهما الاسمية. وأيضا اللازم مع فعل الشرط هو الفاء، اللازمة في جواب فعل الشرط لازما، فحذفنا فعل الشرط وأقمنا أما الحرفية مقام فعل الشرط، والقرينة على أن أما قائم مقام فعل الشرط
الفاء الجزائية، فإن فاء الجزائية لازمة في جواب فعل الشرط، وهنا ليس فعل الشرط بل حذف وأقيمت أما مقام فعل الشرط، فألصقنا الفاء الجزائية اللازمة لفعل الشرط لتكون قرينة على أن أما الحرفية قائم مقام فعل الشرط. فإن قيل ليس هنا أما، هنا قول وبعد، والجواب أن أما حذف وأقيم الواو مقام أما المحذوفة، والواو القائم مقام أما هي الواو الاستئنافية، فإن الواو الاستئنافية يناسب مع أما الفصلية، فكما أن تكون للفصل كذلك واو الاستئنافية أيضا يكون مدخوله مفصولا أما سبق. وبعد فإن علم الوصول الجامع بين المعقول والمنقول، هذه اسم إن، وقول فيما بعد أجل خبر إن، وفي المابين صفات علم الوصول. فقال فإن علم الوصول والمراد من علم الوصول المعنى اللقبي وفن المخصوص، وأما المعنى الإضافي فهي ظاهرة، لأن العلم هي مسائل أو تصديقات أو ملكة، والوصول جمع أصل، وأصل في اللغة ما يبتنى عليه غيره، كما صرح به العلامة آمدي. أو الوصول أو الأصل بمعنى ما يحتاج إليه الشيء، أو الأصل بمعنى أسفل الشيء. الجامع بين المعقول والمنقول هذه معنى لغوية للأصل. وأما المعاني الاصطلاحية فقد بينا فيما سبق من أن الأصل هو الدليل، وكذلك يطلق على القواعد الكلية، وكذلك يطلق على الراجح، وكذلك يطلق على استصحاب الحال. ومعنى استصحاب الحال جعل الشيء مساهما مع حال السابق إن لم يكن الحال الطارئ موجودا، كما رأينا ماء في موزن بعيد في الجبال، رأينا ماء كليل، فيحتمل الماء أن يكون نجسة بدخول الحيوانات والسبوع وإلقاء البول فيها، ولكن ما رأينا علامات السبوع والدخول وإلقاء البول، فنقول أنها طاهرة باستصحاب الحال، أي جعل الماء مصاحبا لحال الماضي وهو الطهارة لو لم يكن الحال الطارئ وهو النجاسة. فإذا لم يكن الحال الطارئ موجودا ولا دليل على الحال الطارئ فقد قلنا بطهارة الماء وجعلنا الماء مصاحبا مع حال الماضي. وبالجملة الوصول في الاصطلاح يطلق على المعاني المتعددة، فإن علم الوصول هذه صفة علم الوصول الجامع بين المعقول والمنقول، يعني إن علم الوصول علم جامع بين الدلائل العقلية والنقلية، وذلك من وجهين: أحدهما
إن أصول الفقه يبحث عن القرآن والسنة فهذه دلائل نقلية، وعن الإجماع والقياس فهذه دلائل عقلية، لأن القياس دليل عقلي، وتقدير الفرع بلا سلف في الحكم بعد تقدير الفرع بلا سلف في العلة، فهذا دليل عقلي. والإجماع مبني على القياس، إذ الإجماع عبارة عن إجماع الأمة المجتهدة، والإجماع إنما يحصل من الأقيسة المتعددة. والآخر أن علم الوصول جامع بين المعقول والمنقول، يعني جامع بين الدلائل التفصيلية العقلية وبين الدلائل التفصيلية النقلية. ثم يعلم أن الدليل على قسمين: دليل إجمالي لا يكون مناطا لحكم جزئي كالأمر للوجوب، دليل إجمالي ليس مناط لحكم الجزئي آني الصلاة فرض، فإن الأمر للوجوب عام مفهوم كلي شامل لكل أمر لا يثبت به فرضية الصلاة.